يهرب من قدر الله إلى قدر الله. يحكى أن مليونير أودع في سجن على جزيرة نائية تمهيدا لإعدامه، ولأنه مليونير فقد قرر رشوة حارس السجن لتهريبه من جزيرة السجن بأي وسيلة وأي ثمن. فأخبره الحارس بأن الحراسة مشددة جدا، وأنه لا يغادر الجزيرة أحد إلا في حالة واحدة وهي الموت. ولكن إغراء الملايين الموعودة جعل الحارس يبتدع طريقة جديدة للهرب، وأخبر بها المليونير وهي كالتالي: اسمع، الشيء الوحيد الذي يخرج من جزيرة السجن بلا حراسة هي توابيت الموتى، يضعونها على سفينة وتنقل مع بعض الحراس إلى اليابسة ليتم دفنها بالمقابر وبسرعة مع بعض الطقوس البسيطة، ثم يرجعون. التوابيت تنقل يوميا عند 10 صباحا في حال وجود موتى، والحل الوحيد هو أن تلقي بنفسك في أحد التوابيت مع الميت الذي بالداخل، وحين تصل لليابسة ويتم دفن التابوت سأخذ هذا اليوم أجازة طارئة وآتي بعد نصف ساعة لإخراجك، وبعدها تعطيني ما اتفقنا عليه وأرجع أنا للسجن وتختفي أنت، وسيظل اختفاؤك لغزا، وهذا لن يهم كلينا. فما رأيك؟ فكر المليونير أنها عبارة عن خطة مجنونة، ولكنها تبقى أفضل من الإعدام. المهم أنه وافق، واتفقا على أن يتسلل لدار التوابيت ويرمي نفسه بأول تابوت من على اليسار، هذا إن كان محظوظا. وحدثت حالة وفاة. وفي اليوم التالي مع فسحة المساجين الاعتيادية تسلل المليونير لدار التوابيت فوجد تابوتين. في البداية أصابه الهلع من فكرة الرقود مع ميت في التابوت، ولكن مرة أخرى تنتصر غريزة البقاء، ففتح التابوت وهو مغمض عينيه حتى لا يصاب بالرعب، ورمى بنفسه فوق الميت الذي بالداخل، وانتظر حتى سمع صوت الحراس يهمون بنقل التوابيت لسطح السفينة. بدأ يستشعر الانتقال خطوة بخطوة. رفع للسفينة وأحس بحركتها فوق الماء، واشتم رائحة البحر حتى وصلوا لليابسة، وأنزل الحراس التابوت، وسمع تعليق أحدهم عن الثقل الغريب لهذا الميت، فشعر بخوف وتوتر، وتلاشى هذا التوتر عندما سمع حارسا آخر يسخر من المساجين ذوي السمنة المفرطة، فارتاح قليلا. ها هو الآن يشعر بنزول التابوت إلى الحفرة، وصوت الرمال تتبعثر على غطائه، وصرصرة الحراس بدأت تخفت شيء فشيء، وها هو الآن مدفون على عمق 3 أمتار مع جثة رجل غريب، وظلام حالق، والتنفس يصبح أصعب مع كل دقيقة تمر. لا بأس، هو لا يثق بذلك الحارس، ولكن يثق بحبه للملايين الموعودة، مؤكدا أنه سيأتي. انتظر، تململ، بدأ التنفس يتصارع ويضيق الحرارة خانقا. لا بأس، 10 دقائق تقريبا، وبعدها سيتنفس الحرية ويرى النور مرة أخرى. بدأ يسعل، ومرت 10 دقائق أخرى، الأكسجين على وشك الانتهاء، وذلك الحارس لم يأتي بعد. سمع صوت بعيد جدا تصارع نبضه، لابد أنه الحارس أخيرا، لكن الصوت تلاشى. شعر بنوبة من الهستيريا تجتاحه. ترى هل تحركت الجثة؟ صور له خياله أن الميت يبتسم له بسخرية. تذكر أنه يمتلك كبريتا في جيبه، أخرج الكبريت ليتأكد من ساعة يده، لابد أنه لا زال هناك وقت. أشعل عود كبريت وخرج بعض النور رغم قلة الأكسجين. قرب الشعلة من الساعة، لقد مرت أكثر من 45 دقيقة. هو الهلع إذا خطر له أن يرى وجه الميت. التفت برعب وقرب الشعلة ليرى آخر ما كان يتوقعه في الحياة، وجه الحارس ذاته، إنه هو الميت. القصة من تأليف ألفريد هاتشكوك، رائد سينما التشويق والإثارة النفسية. ومن خلال القصة تم اقتباس سيناريو فيلم الهروب النهائي عام 1991
64. المغزي من القصة: عندما يحاول الإنسان أن يهرب من قضاء الله فإنه لا يعلم أنه أثناء هروبه يسير في قضاء الله الذي قدره له. وإلى هنا تنتهي قصتنا، ولن ينتهي حديثنا أبدا. أتمنى ألا تنسوا الإعجاب والاشتراك والتعليق لنستمر. انتهى أيها الرفاق، دمتم بخيرا وسلام.